إذا أردت أن يفرج الله همك ويغفر الله ذنبك أكثر من الصلاة والسلام على رسول الله. يقول الإمام السخاوي رحمه الله: الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام من أبرك الأعمال وأفضلها وأكثرها نفعا في الدين والدنيا. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله بها عليه 10. فصلي على الحبيب قلبك يطيب. اللهم صل وسلم على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ وحشتوني من الفيديو اللي فات. النهاردة ان شاء الله اعمل صينية رز معمر و... وفاصوليا بيضة. اوصف لكم بس انا كده اهوت حاجة واحدة واحدة كده مع بعضينا. ده كيلو رز، لما شاورت لكم بصباعي كده يعني بوريكم ان نص الصينية رز والباقي هيبقى سوائل ان شاء الله. بحط الكيلو الرز من معلقتين ل3 سمنة او زبدة زي ما انت عايزة. انا حطيتهم في اللبن، كنت غلياه وركناه على جنب. حطيت بقى 3 معالق زبدة ومعلقة ملح كبيرة وقلبتهم. مش شرط يعني ان الزبدة تسيح ولا حاجة. هنزلها بقى، اقلبها كويس، اقلب الملح وانزلها على الرز وازود بقى ايه. اللبن لوحده مش كفاية، لازم بتزودي من كوباية لكوباية ونص مية على اللبن. لو حطيتي لبن بس الرز مش هيستوي. دي معلومة يعني وغلطة انا كنت بغلط فيها من سنين فاتت. يعني اول مرة كنت اعمل الرز المعمر كنت فاكرة ان انا كده بخدمه قوي، يعني ان انا ما احطش المية. اتاري هي كوباية المية دي من غيرها الرز ما يستويش. ولما تشتري الرزاية بتاعت الرز المعمر بالذات، الحباية التخينة اللي هي آه، الضحى، او لو انت بتشتري زي كده من العطار، بتعتبر يعني هي اغلى رزاية، ام 18 او 20 جنيه. كده خلاص انا بقى سقيتها. اروح مولعة الفرن الشواية ومن تحت تاخد لون، وبعد كده ايه اروح مهدية النار من ال من من الفرن من تحت. كده انا خلاص بقى ايه، خلاص هحطها في الفرن واشوف انا هعمل ايه تاني. امبارح لما كنت بعمل معاكم القلقاس كان باقي مني قد كيلو لحمة كده او كيلو الا. فبسم الله ما شاء الله هم عيالي خلصوا الطبيخ اللي انا كنت عاملاه. وانا وريتكم امبارح ان باقي لحمة وباقي صلصة. النهاردة رحت بشرلها بقى بصلاية وشوحت اللحمة فيها، ودي باقي الصلصة بتاعت امبارح، طبعا مش عليها سمنة ولا عليها حاجة. رحت منزلها بقى على البصلة بعد ما دبلت شوية واللحمة. وادي الفاصوليا البيضة انا كنت نقعاها وسلقاها. هنزل بقى بالملح وقرن فلفل اخضر، شوية فلفل اسمر، البهارات بقى العادية اللي انت بتحطيها للطبيخ. هقلبها بقى كده واسيبها تتسبك شوية. هي متسبكة وجميلة ولونها حلو، بس ايه زيادة تأكيد يعني. تغلي بقى وتدبل شوية مع البصل. دي 5 معالق ملوخية ناشفة. والشوربة برضو بتاعت اللحمة اللي انا كنت سلقاها امبارح دسمة وجميلة. حط لها مكعب مرق لغاية بقى ما ايه اجي ساعة ما احط الاكل اروح طشها.
كام فص توم كده. مش عارفة انتي بتعملي ازاي، لو انتي بتعملي ازاي اكتبيلي في الكومنت، في كومنت حلو كده هوت منك، ولايك برضو ما تنسينيش. انتي بتعايري برضو الملوخية الخضرة بالمعلقة زيي، ولا بتحطي كده بالبركة وخلاص؟ انا عن نفسي يعني ليا فترة بعاير بالمعلقة، علشان ما هدرش في الملوخية، او ان انا اقول مثلا شوية يباتوا، لا انا بحبها ايه، على قد الوجبة اللي انا بعملها، فبعاير هي 5 معالق على كوبايتين شوربة او كوبايتين ونص شوربة. طبعا انا مرتاحة من الرز، حطاه بقى في الفرن بتاع البوتاجاز، ومرتاحة وطعم وريحة بقى، الله يبارك للي علمتهاني يعني، حبايبي واهلي وناسي من المنوفية. كده بقى هي لسه ايه، انا حطيت مكعب المرقة اهوت في الشوربة بتاعة الملوخية. وطبعا الصينية كنت انا حطاها، كانت بتاخد وش بس، ورحت مطلعاها. هعمل بقى الطشة بتاعة الملوخية، معلقة زبدة او سمنة، واروح حاطة ايه معلقة كزبرة صغيرة كده. ودوقي برضو حياء الملوخية، إيه، محتاجة له بقى انتي شوية بودرة لوري، او عندك ورقتين لوري صحاح حط لها سنة سكر لو هتحط لها برضو. وده طبق سلطة بقى ايه، بالليمون والخل كده جنب الاكل ده، والدنيا اتلمت برضو النهاردة. كده انا بقلب بقى التومة تاخد لون حلو، واروح طشها بالملوخية. اللوبيا هي بتاخد كام غلوة كده مع بعضيها، مع اللحمة مع اللوبيا مع الفاصوليا البيضة ولا ايه، ساعات بتلخبط بينهم والله في الاسم يعني. ايدك بقى مادام انت حاطه الطاسه بتاعت الطشه على النار ما تسيبهاش، علشان التوم بالذات لو اتحرق يبوظلك اي حاجه انت بتعمليها، بيمرر بيبقى طعم وحش. فعلى ايه، خلينا واقفين كده نقعد نقلب فيها شويه، وتاخد اللون الحلو الاصفر، واروح طشها بقى. اللي كانت بتشهق بقى وانا بقى، اللي هي بنتي اللي كانت بتصورني. بصوا لونها اخضر وحلو ازاي. برضو انا لما بشتري الملوخية بالذات مش بشتريها من العطار، يعني الملوخية اللي انا كنت موريها لكم في الحاجات اللي كنت شاريها، ما كنت شاريها من العطار، كنت شاريها من السوق. الناس الفلاحين اللي بيبقوا قاعدين في الارض دول احلى ملوخية تاخدوها منهم. بتاعة العطار بتحس انها مليانة تراب وقديمة ولونها غامق، انما بتاعة الفلاحين دول حتى انت تبصي فيها كده تلاقيها خضرة وبتشدك لو انت حتى مش عايزة تشتري. الملوخية اللي انا جبتها الخضرة دي كانت جميلة، عجبتني يعني، من الناشفة دي من الست حتى. عرفت مواعيدها يعني، وقلت لها بأجيلك كل ما الملوخية عندي تخلص. وش بقى الملوخية كده والأكل سخن. والصينية دي طبعا احنا مش بنحطها قدامنا كده، دي لحمة مسلوقة وشوية شوربة، بص دسمة ازاي. الصينية دي احنا بنغرف منها اطباق، يعني كل واحد بيبقى قدامه طبق، علشان احنا ما نبوظش الصينية كلها لو بقى منها طبق ولا حاجة. طبعا احنا بالنسبة لنا ببقى محتاجة واحدة تاني، بسم الله ما شاء الله، لعيالي جنبي دي.
بالهنا والشفا عليهم. نسيت اوريكم بقى من النص طري الرز طري طري وطعم طعامه بصراحة. بالهنا والشفا. لو عجبك بقى الفيديو ما تنسليش باللايك. السلام عليكم ورحمة الله.